صرت مدرب لمدة يوم كامل بهذا الجيم، جيم الاحلام. انا من زمان كنت اريد اشتغل هاي الوظيفه، انه اصير مدرب مال جيم واصير كابتن ويجوني ناس وادربهم. بشوف عضلاتي، يعني مو استاهل اصير مدرب مال جيم؟ طبعا هذا الجيم اللي حصير بيه اني كابتن لمدة يوم كامل وامرن الناس. والله متحمس اليوم امرن الناس واخليهم يصيرون من سمينين الى ضعيفين. ها، وين المدير؟ ها مدير، شلونك؟ اوه، جددنا فلوس. ها، السلام عليكم. وعليكم السلام، شلونك؟ شو اخبارك؟ شنو رايك بالزي مالتي؟ شنو رايك بعضلاتي؟ مو قلت لك انا معضل، بس انت ما تصدقني. اي والله، شوف الله، شوف الله، والله والله عضلات، شوف الله، قمز قمز، اركض. ها، شوف عضلاتي كلش قوي اني، ها. كلش قوي ما شاء الله. يلا، انا متحمس اليوم حتى ابدي شغل واصير كابتن وامرن بالناس. انا كلش جاهز، يلا اعطيني هسه شو اسوي اليوم؟ اليوم اول يوم لك، عندك مهمات. في البداية لازم تعدل المكان، وبعدين راح يبدون يجوك زباين. هذول لازم تدربهم زين، وها اذا تقدر بيع لهم اكل وشغلات هنا. اي، لازم نعطيهم شغلات ياكلون قبل التمرين. ما عليك، ما عليك مدير، خلي الجيم يمي. واليوم انا الوز لك الجيم واخليك تربح هواي فلوس وامرن الناس واخلي الجيم هذا يصير احسن جيم بالمدينه، واخلي الناس من يصيرون سمينين حتى يصيرون ضعيفين، يعني من سمين الى ضعيف اخلي الواحد يصير، تمام؟ اي، واذا تجيب هواي ناس وتجيب هواي فلوس، عندي الك هديه بالنهاية مال اليوم. اوه، بنهاية اليوم يعني حيعطيني هديه. يلا ها هاي، ما عليك، روح للمدير ارتاح، خلي الجيم يمي، ما عليك، امانه بيد الجيم. هاي هاك، هاي مفاتيح الجيم. مفاتيح الجيم. تفتح الباب قبل لا تطلع، تمام؟ هي يعني الجيم حيصير لي، مفاتيح الجيم يمي. اوه، يلا يلا، bye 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 bye، مع السلامة حبيبي، الله وياك، روح روح. السلامة. واخيرا صار الجيم لي واخذت المفتاح مال الجيم، وانا هسه صرت كابتن. بس شوف عضلاتي، شنو عبالكم انا ما اتمرن؟ باع ال six pack، باع عضلات، باع ظهري شلون قوي، عنده هواي عضلات. هسه اليوم انا كلش متحمس حتى ادرب الناس واجيبهم يجون يتمرنون وياي بالجيم. خلاص عاد فوق اشوف شكو. اويلي، باع هاي الاجهزة هنا مال ركض، باع هاي شنو الاوزان؟ ليش هيك شامريها؟ هذول من يتمرنون دائما يشمرون الاوزان هنا، ما يصير، لازم ترجعون الاوزان بمكانها الصح. باعوا يتمرنون ويشمروها، ما يصير، ما يصير تتمرن، خلي الوزن بمكانه يا اخي. شنو السالفة؟ شنو هاي؟ هاي شنو؟ دعبول جابك هنا؟ ها اخوي عايشكو، شنو السالفة؟ يا معود، مو قلت لي اليوم راح تدربني؟ وماما ولولو قلت حتدربهم، شنو ضحكت علينا حتى تشرد من البيت تظل هنا بالجيم؟ تعال تعال، انا انزل جوا، تعال تعال، يلا يا معود تعال تمرني، وخل نروح نجيب ماما ولولو وتمرنا كلنا سوا. عافية عافية دعبولي، امرنكم بس تتكسر بالمحل، ترى انا صرت هسه صاحب الجيم. بس تعال تعال، لا تعال دعبول، خليني اشوفك فوق شكو، هسه اجيبكم امرنكم، الا خليكم كلكم تصيرون معضلين. بس هاك هاي الاوزان هنا رتبها ورجعها بمكانها. هسه اليوم ادرب لولو وماما، خليهم يصيرون عندهم هواي عضلات. اويلي، باع الجيم، شنو رايك بالجيم دعبول؟ راح نظل يوميا انا وياك بالجيم، شنو رايك تصير المساعد مالتي؟ اذا يجون ناس حتى انا وياك نمرنهم. وهاي ترى اليوم حيجون هواي ناس. باع، تدري شو تسوي؟ خلينا نروح هسه الماما ولولو، okay، ونجيبهم للجيم. شو تقول؟ ها دعبول؟ يلا اخوي عليشكو، مو انت قلت اول يوم بالجيم الك راح تمرني انا وماما وخاله لولو، مو؟ ترى اذا ما تمرني والله هسه راح اقول لخاله لولو، راح اقول لماما، وبعدين يتعاركون وياك وتبطل من هنا. لا لا، كل شوي ابطل من هنا يا معود، هاي بعدني اول يوم. زين، اقول لك دعبول، انت ظل هنا، okay، وخلي المفتاح بجيبك، اخاف احد يجي هاي وقعد هنا بالمكان مال ال reception، تمام؟ ودير بالك على اجهزة والفلوس، اخاف يجي احد قول لهم الكابتن عليشكو هسه يجي، خليهم يقعدون هنا وضيفهم عصاير وهالامور، تمام دعبول؟ okay اخوي عليشكو، روح روح، ما عليك، الجيم يمي بامانه يمي، انا الكابتن دعبول متدعبل. ايه، شلون كابتن؟ كأنه قطيه مال سفن. يلا خلينا نروح اسال ماما والخاله. خاله شنو هاي دعبول؟ يقول لها خاله هي زوجتي حبيبتي لولو. يلا خلينا نروح لولو حبيبتي، تمام؟ بس ان شاء الله حميد نايم، لان اذا حميد مو نايم ما راح اقدر اجيب لولو للجيم تتمرن وياي، لان حبيبتي لولو لازم تظل يم حميد، تنومه، تشربه، تغسله، تهتم بيه، okay؟ فيلا هسه انا خلينا نروح. okay، هاي شنو ماما؟ ايش تسوي هنا؟ هاي شنو؟ شو قاعدين على المسبح؟ ها ماما، هاي ايش تسوين هنا؟ شنو السالفة؟ ها دا تتشمسين؟ ها؟ لك شنو هاي ابن عليشكو؟ انت عضلت بسرعة اول ما رحت للجيم. لا، من زمان عندي عضلات ماما، بس انت ما شايفين عضلاتي، انا كنت ضامه جوا ملابس. شوفي انا كلش معضلة، صرت كابتن مال جيم وحمرن الناس ماما. ها شنو؟ يعني شنو؟ ها شنو؟ ايش وقت حبيبي عليشكو عنده عضلات؟ يما يما، صلوات على النبي، كليش، واخيرا صار كابتن مال جيم حبيبي عليشكو. صرت كابتن مال جيم، وانا اليوم حاخذكم ماما لولو، جاهزين حتى امرنكم بالجيم؟ ها صدق؟ سمعتي خاله؟ اللي تاخذنا للجيم؟ ايه، راح اخذكم للجيم. ها ماما، جاهزة؟ جاهزة لا لا؟ اي ابني، اكيد جاهزة ابني. انت تدري انا ولولو من زمان نريد نروح للجيم، بس احنا ما نعرف احد يساعدنا بالجيم، يعني ما نعرف شلون نتمرن. فبما انه هسه انت صرت كابتن مال جيم، هسه انت تقدر تساعدنا ونتمرن ونصير ضعيفين ابني. والله صايرين سمينين هواية من قد ما ناكل. انا هم صايرة كلش سمينة من ورا الشغل وقعدة البيت، بس خلي راح اتأكد من حميد نايم لو لا حتى نروح للجيم ونتمرن. يا سلام. ها شنو لولو كلش متحمسة ماما؟ انت همين متحمسة بقد لولو؟ اي ابني، اكيد كلش متحمسة ابني. اخيرا راح نقدر نروح للجيم كله سويا وانت تعلمنا. اي بس ماما هاي بس اول يوم، وباسبوع مرة اجيبكم ماما، لانه اني كابتن وعندي هواي ناس راح ادربهم واخليهم يتمرنون وياي بالجيم واعطيهم كورسات وتمارين ومدري شنو، لازم اهتم يمهم واظل يمهم وعيني عليهم ليصير بيهم شيء بالجيم. يلا لولو وين صرتي يا معوده؟ لولو. يلا حبيبي جيت. يلا. بس اتأكدت حميد نايم لو لا. يلا تعاي لولو، تعاي ماما، يلا سد عبود انتظر. لك شنو؟ الجيم محترق. لا لا، على ليش تقطع عبود؟ عود قلت لك دير بالك على الجيم. لا يا الله. بسرعة خلينا نركض. خوي عريسكا والكم الاحكام، الجيم محترق. لك هذا صدق يحكي؟ حرقت جيم، حرقت. بسرعة خلينا نطفي النار. يا هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ صدق. دير بالك لا تحترق. هاي سوا، هاي سوا، هاي سوا، الجيم محترق، الجيم محترق. يا بالك دعبول ايش سويت؟ خوي عريسكو دعملك بالفرن طقطق علي. لك انت نعل على يومك وصوت كان اعطيتك المفاتيح. لك بعدنا اول يوم بالجيم. يا الله حرقت جيم حرقه. لك انت اول ما تروح لمكان تحرقه واحد سوى خو ماكو نار فوق. يا الطابق فوق كله نار. طفوا يابا احترق الجيم. طفوا. انت شلون تعرف دعبول وحده هنا؟ انا ادري غير قلت له حروح ولازم واحد يظل بالجيم موجود، انه بخليته هو بعد سوى بالجيم حرقه حرق. لك ليش يجي دعبول؟ طيح الله حظك. خوي عريسكو بعدين تعطيني مفتاح، هاك هذا المفتاح بعد انا ما علي. هذا دعبول مو مال واحد يعتمد عليه. والله حبيبي عريشكو ما عليك اوف دعبول. يلا هسه خلينا نتمرن احنا، تمام؟ يلا هسه نتمرن وادربكم واعلمكم كل شيء، بس خلينا ننزل جوا خلينا نشوف دعبول. خاف حارق الحمام همين، هي بقت بس الحمام يحرقه. الحمد لله والشكر. يلا تعالوا هسه خليني اسوي لكم جولة بالجيم. ماما لولو تعالوا شوفوا، هاي اول شيء الحمام، خاف تحتاجون تغسلون تنظفون نفسكم تطبون تسبحون. كلش حلو الحمام. اي كلش حلو ويخبر، وهاي من هنا تسبحون حركات وبركات. تمام؟ شنو رايك لولو؟ عجبك لو لا؟ ها ماما عجبك؟ دعبول عجبكم الحمام؟ شنو رايكم بيه؟ اي ابني كلش حلو. طبعا اخوي عليشكو يخبر خلينا نشوفهم بعد هاي الجو اخوي عليشكو. يلا تعالوا. طبعا هنا اكو ميز مال بليارد، واكو هنا همين اكل، اكو نار هنا يا معودين. دعبول تعال فحصلنا شنو هالدخان؟ اكو نار هنا. اي طفوها عافية. لك انت حتى التراب حارقه. okay ماما هسه انت شنو رايك تشتغلين بالجيم ماما؟ توقفين هنا وانا امرن لولو دعبول. لا لولو ظل هنا، لولو ظلت هنا، خاف يجي احد خابريني على هذا الموبايل حتى انزل لهم. تمام؟ شنو رايك ماما؟ وانت ودعبول امرنكم. ها اي ابني هاي خوش فكرة، ومن اني اخلص لولو تصعد واني اراقب المكان جوا. تمام okay يلا صعد اتمرن حتى يجي دوري انا اتمرن. يلا اخوي عليشكو خلينا نصعد نتمرن. let's go. هاكم هاي شربوا ماي همين، خل اعطيكم ماي، جهزت لكم المايات كلها حتى خاف بالتمرين تعطشون. لك عافية بدعبول، شوف جايب لنا ماي وحركات وترتيبات. يلا ماما اخذ انت همين. يلا تعالوا خلينا نصعد. let's go. هسه ماما اليوم راح اخليك الكرش مالتك الكروش روح وتصيرين ضعيفة ورشيقه. نامي اول شيء لحظة، لازم تركضين هنا، لازم تركضين هنا. يلا شغلي هذا الجهاز مال الضغط الركض، وانت همين دعبول. يلا اركض اركض. راح اركض. خل عليك كل سريع يا معود، راح اوقع. لك شنو راح اوقع يا معود؟ تمرن. شنو يا ابني؟ تعال طفي بسرعة. شنو طفي؟ ابني ما اقدر. طفيته. شنو يا ابني؟ شنو السالفة ماما؟ شنو السالفة؟ ايش بيش ما تقولي لي حتى شفت الجهاز مو بس طفيته، شنو ما تتمرنون انتم؟ ما تعرفون تتمرنون؟ انا اعرف. يعني خلي السرعة قليله يا ابني. اعرف. ساعدوني وقعت. هاي شنو كل سرعة اخوي عليشكو. صبروا خل احط لكم اياها على سرعة معينة، يعني دعبول التسمال. تعال شو خلي هاي السرعة هيك. تعال ماما خلي هاي السرعة هيك. يلا وقفي. يلا ابني وقفي. يلا ها اي ابني هيك زين. يلا هسه اتمشى بس ابني ايش قد اتمشى؟ مشي حم خلينا ننزل اللولة اشوف ايش بيها ما بيها. يلا كملوا. تعال دعبول مرة، تعال. يلا اخوي عليشكو بدي اشيل اثقال اني. كمل ولا كمل. يلا ماما انت كمل، لا تصاغرين. يلا لا توقفين ابد، لا توقفين. okay؟ هاي يا ابني. عوفني ما اوقف، روح روح شوف لولو ايش بيها. يلا يلا دعبول كافك الساعة واقع، تركض عدل ما تعرف تركض ايش بيك؟ ها يلا ها لولو، ها جهزتي لنا ماي همين؟ عافية بلولو عافية لك، شنو انت لولو؟ والله حبابة شطوره لولو. اي واحد يجي هاي مدري شنو لازم تسجلين اسمه ومدري شنو معلوماته ويدفع اشتراك مال جيم. okay هذا اول يوم لي بالجيم، والمدير عارف الجيم كله الي، يعني انا لازم اكون اليوم باول يوم شغلي كلش تمام حتى ابقى وياه، وبعدين شنو اجيبكم كلكم تشتغلون يمي ويصير هذا الجيم عندنا ونشتري. تمام حبيبي عليشكا، روح روح يلا كمل تمرينك ويا دعبول وخاله. تمام تمام حبيبتي لولو، يلا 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 خل اسد الباب مال الحمام ما يصير ظل مفتوح. okay خلاص عد. عافية عافية دعبول، والله الاكل كلش طيب هم زين. دكلي ما يفيد التمرين يابا، دكلي دكلي هي مال التمرين مال الدلع. ها شنو؟ ارجع خوي عليشكو، شيل الاكل شيل الاكل، شيل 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 مني. صدق تحجون انتم خابين صاحيين؟ لك انتم شنو جعل الجيم تضربوا لي همبرجر وبيتزا؟ صدق تحجون؟ بيكم؟ لا وين ابني ما اكلنا. لا لا ها صور مو اكل. صدق تحجون؟ لا هذا بروتين ابني. انا ما علي، هاي ماما، هاي فكرة ماما، انا ما علي، خليني ارجع اتمرن. اخ دفع براسك، هو غير طلع الاكل هو، شفتي ماما؟ طبيش دعبول دفع براسك. يلا تفضل. بعد ما طلع كبد دعبول انا شفتي ماما؟ شفتي؟ اكل وفرشت هنا وبعدين ذبيتها براسي. ذبها براسك وهسه كل شوي يوقع. منو هذا اجى؟ منو اجى؟ ها منو ما عنده عضلات اكثر منك؟ ها السلام عليكم. عليكم السلام، هلا حبيبي شلونك؟ شلون الصحة؟ شلونك؟ الحمد لله. انت مدير البنك هنا؟ مدير شنو؟ البنك. يا بنك يا معود، هذا جيم انت وين طاب متيه؟ هذا جيم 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 حبيبي جيم جيم هذا. اي جيم جيم، اي جاي اتمرن صحيح، نسيت اللي بعد شوي اروح البنك، خلينا اتمرن. يلا لا تزعجوني، جاي اسمع صوتكم من اول الشارع. حبيبي تعال تعال تعال، شو انت بكيفك تطب تتمرن وعلى راحتك، غير اني كابتن مال جيم اول شيء. خاف لولو خلته تفوت. لا شنو لولو، غير اني كابتن مال جيم حبيبي. شنو اسمك انت؟ ايش قد طولك؟ ايش قد وزنك؟ شو تتمرن؟ غير اعطيك كورس، اكتب لك كورس. ايش بي هذا اخوي عليشكو؟ هذا شو يريد يطب راسي يتمرن؟ والله ما ادري، اصبر اصبر دعبول، حط لنا فلوس حبيبي بال ATM، اشتراك مال جيم اول شيء $80. ها حبيبي. حبيبي انت تدري مين انا؟ من انت؟ من هذا ابني؟ لي 50% من هذا الجيم. شنو؟ ايه انا صاحب المكان ب 50% هنا. يعني انت شنو عندك نسبة بهذا الجيم؟ ايه 50%. العفو العفو حبيبي العفو استاذ، تفضل تفضل تمرن. انا مو ما ادري، انا صار لي هاي اول يوم كابتن بالجيم، يعني دا اشتغل امرن بالناس، يعني تحتاج امرنك لو ما يحتاج انت بين عليك عندك عضلات. شنو هو؟ انا امرنك وامرن 10 ضيق. متاكد؟ انت شكل اول واخر يوم لك اليوم بالجيم، خلينا اخوي عليشكو هذا شنو يخوفنا بعضلاته؟ ضربه بوكس انت هو عرض ضربه بوكس دفك، لا شنو هذا خوفنا؟ ايه ضربه ضربه يا اخوي عليشكو. لا لا صبروا صبروا، لا حبيبي لا ماكو شيء ماكو شيء. كلكم برا الجيم، يلا كلكم برا. اصبر اصبر انت وهالشبخه مالتك كانك برتقالة، قشر ما برتقال لابسه فوق راسك، قاعد تتمرن لا تدوخنا، قاعد تتمرن. حيطردنا. يلا وانتم كملوا تمرينكم، يلا يلا كملوا تمرينكم، يلا يلا دعبون نام هنا. okay نام هنا يلا، جدارك تتمرن هذا التمرين. اخوي عليشكو بس انا خاف من هذا، خاف يوقع علي، انا شايف مقاطع يوقع على الواحد وبعدين يموت. ما تموت انت كل شيء ما يصير لك. شنو شنو؟ لا ابني بعدين يصير بيه كسر ونودي للمستشفى. لا لا دعبول قوم انت غير تمرن غير تمرن، لا شلون؟ وانت شو تريد من عندي لازق بوجهي؟ ايش بيك؟ شو تريد؟ انت شنو اسمك انت؟ انا اسمي كابتن عليشكو المعضل. اها معضل على نفسك. شنو هذا؟ شو هذا يحكي علي؟ اخوي عليشكو تضربك هلا قاعدة هنا نومه بالقاع اشبر عليها هسه هذا الوزن، لا تحكي اخوي عليشكو هيك، لك لا اعطيك لا لا تعال الشوكة مالتك. هسه اطيح حظك واطردكم كلكم، يلا. لا تطردنا تطردنا، غير المفتاح ما تجيب يمي. ترى هسه حسك بالجيم، دير بالك. ايه المدير الثاني يلا. انا راح اروح ساعة وراح ارجع. روح. اوريك شنو. دروح دروح. اخوي عليشكو هذا من يرجع خلينا نكمل تمرين، او اقول لك خلينا نكمل اكل، والله مو التمرين اخوي عليشكو، تعال ماما خلينا ناكل. ها اي والله يا ابني شنو هاي؟ انا ما عندي الجيم ولا التمرين، صار لي ساعة امشي وما ضعفت ابني، شو وقت اضعف؟ خليني اكل. لك شنو هم حطيته بيتزا؟ صدق تحجون؟ شيلي بيتزا، لك بابا جاي تتمرنون عوفوا الاكل، بعد هذا الاكل ممنوع تاكلوه، كل اكل diet وماكو دهون وماكو شو اسمه، كل اكل صحي. شو اسوي يعني؟ ماكو تتمرنت حتى تضعفون، يلا وقفوا على الجهاز، يلا اثنيناتكم على السريع. صار ساعة اركض. يلا انا ما علي، هسه اشيل هذا الوزن اللي ما ينزل من الجهاز مال ركض، اشمر عليه هاي. لك دا تسوي انت؟ دا تسوي ماما على شو دعبول؟ اخوي عليشكو دا اكل غير احسن ما اكل، صار عندي طاقة قبل التمرين. لك عوف الهمبرجر بعدين يصير عندك كرش، انا ما علي، لا تتمرن، احاسب منو على الكافه، ماكو تعبتي، يلا كملي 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 ماما ركضي، انت دعبول اركض، يلا ركض ركض كملوا، هاي شلون بيهم ذولي؟ ها حميد، لك حميد، جاب حميد، بابا جابك انت، وينها ماما؟ لك نوب حميد. حميد ايش تسوي؟ شلون؟ اي يا اخوي علي اشكال، جيبه جيبه هذا حميد، اذا من هسه مرنته والله يصير بقد الحائط، خل مرنه من هو صغير. لك شنو تمرنه هو بعد جايب الحفاضه للجيم؟ لك وين ابني؟ بابا وينك واحد يجيب الحفاضه للجيم؟ امشي روح ماما، امشي روح ماما، روح ما روح بابا، امشي روح امشي انزل انزل. ودي ماما، انزل نزلي حميد، جوا، تعال. نزلي نزلي جوا حميد، نزلي. يلا ابني هسه انا انزل. يلا يلا دير بالك لا اوقع من الدرج. انت شنو انت شو عليك بيهم؟ لك اصعد كمل التمرين مالتك ابني. لك دعبول وراك 100,000 تمرين، بعد هذا التمرين وهذا التمرين وهذا التمرين بعد 3 تمارين وراك. يلا دعبول عوف الهامبرجر. عوف الاكل دعبول كافي. شمرته شمرته، ها هي. اكل. هي بعد انا ما اكل. لا اخوي عشق صدق هسه حتمرن. يلا دوقف، يلا خل اشوف لولو، خل اشوف حميد. يلا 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 اقعدوا هنا تمرنوا، والله اذا صعدوا لقيتكم تاكلون بعد ما امرنكم على بيكم. خل اشوف حميد ولولو. يلا ننزل. لولو يا معوده، شنو هذا حميد جابته هنا للجيم؟ صدق تحكين؟ غير تنتبهين عليه. حبيبي ايش ما دريني اني، قلت اجيبه هنا لانه هو قاعد. ها رحت للبيت قلت اشوفه قاعد لو نايم، شفته قاعد فقلت اجيبه هنا ويانا خطيه واوكله انا بروتين حتى يصير عنده عضلات. يابا هو شو توكلي؟ هو بعد عنده سن واحد، شربيه شي، سوي له شوربه، سوي له سيرلاك، ما يصير هيك يا لولو يا حبيبتي. بعدين روح رجعي للبيت، يلا يلا مو زين اظل هنا بالجيم، لا يصير بيه شي، يوقع عليه وزن، يلعب بجهاز، يخرب عليه، تمام؟ يلا اخذي روحي للبيت حبيبتي، يلا نومي نومي، okay؟ تمام okay حبيبي، يعني ما تحتاجوني؟ زين انا شو وقت اتمرن؟ نومي نومي هسه بعد ما اخلص من ماما ودعبول تمرينهم، يلا ودي ودي، تعال بابا حميد، تعال حميد، يلا روح روح ماما حتوديك للبيت، يلا bye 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 حميد bye bye، يلا. ها شنو؟ لكني شوف شوف ايش يسوي هذا؟ ايش تسوي دعبول؟ نم نم نم. خلينا ننام، تعبت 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 ما التمرين، ما اخوي عشكو ولا شيء لسه خربنا. اخوي عشكو ماكو، دا اتمرن تمرين مال بطن على السرير، والله والله على السرير انه نمت بالقاع ظهري قام يوجعني. ماما انت شنو تسوين يا شو اسمه دعبول؟ خليه ينام على السرير عادي بنص التمرين؟ صدق تحكين؟ ابني والله ما عليه، يعني انت قلت خلنا نتمرن بين ما تجي. شوف ابني هسه انا اذا اتمرن وشلت هذني، بس دعبول ما يقبل، صار ساعة اقول له شيل. لا شيل، يلا 1 2 1 2 الله، ها شنو هاي زرفت بيها القاع. لك شنو وين راح دعبول؟ دعبول صدق تحكي؟ لك اخوي عزيزكم زرفت بيها القاع، شفت هالقد الوزن كلش ثقيل، شفتني شلون اتمرن احسن من ماما، ماما شالتني نص كيلو، والله عبالك كيس مال كلينس شالت لها، تشيل اوزان بعد ماما تشيلي. والله دعبول قوي، صلح القاع، صلح القاع، صلح القاع، صلح القاع لا يطردونه من الجيم، يعني بعدني باول يوم بالجيم. يلا تمرنتوا هذا التمرين، يلا تمرنوه خلاص، رجع الاوزان بمكانها. تعال هسه ماما لازم تمرين هذا التمرين، يلا هذا التمرين مال خشم، يلا اقعدي. لا ابني اخاف. شنو تخافين؟ بعد دعبول ها شنو هاي؟ والله دعبول خرعني. باوع على اخوي عيشكو، باوع ايش قد قوي. اخذ اخضري شنو هاي؟ لك يلا يلا تفضل، شال وزن عالي هسه ظهري. شيله شيله ولك شيله. بس اخوي عيشكو قوي علي لو مو قوي، شفت شلون شلت الوزن؟ اتحداك تشيله. شو بالله؟ يا الله لك شنو؟ شو بالله شو واحد. لا مو ثقيل. مو ثقيل، 2 3 زرفت بيها القاع يا الله. لا لا كلش ثقيل كلش ثقيل، لك هذا ظل ورا ظهري، ها شنو؟ يلا يلا عفوا بعد احسن حتى اتمرن انا اصير اقوى، لانه اصلا اني كابتن مال جيم لازم يشوفوني شايل هذا بظهري. يلا هسه قعدي ماما، يلا قعدي عمدا نتمرن. يلا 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 دعبول انت اوقف هناك فوقها حتى تساعدها ترفع وياها الوزن، خاف يوقع عليها. شنو قعدتي ماما؟ نامي نامي، انت شنو حتتمرين بخشمي؟ نامي نامي عليها. شنو انت غير قلت لي قعدي؟ يلا حنام. نم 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 نم. يابا مو تنامون تنامون، لك قوموا ناموا بدنا نتمرن، لك التشبيك دعبول. يابا ابني شو تريد انت؟ ما تعرف تمرنا؟ شو والله سوي حتى نتعلم منك. شلون اسويها شايلها بظهري يعني نام عليها؟ عمي زين تعالوا تعالوا عمي، عوف عوف هاي السالفه، تعالوا نزلوا تعالوا نزلوا جوا نزلوا جوا، يلا تمرنوا هذا التمرين، شيلوا الوزن وشمروا عليها، شيلوا الوزن وشمروا عليها جوا بالصفرة، هذا وزن خب يعني شيء. لا ثقيل. شنو ثقيل ماما؟ شو بالله دعبول؟ اخوي علي شكوية قصدك بالسهم مو؟ عافيه دعبول جابها، يلا ما طول عنده دعبول سهم انت تسوي، بس رجع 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 اللي تجيبها بالنص من هنا بالصفرة، يلا اعطيها سهم اعطيها بو، اللي تجيبها بالصفرة الى وجبه مجانيه من الجيم، تمام؟ يلا شوف والله ماما، يلا دورك. انا حفوز ماما ما تعرف اخوي علي شكو. لا لا ان شاء الله جيبها على الصفرة، شو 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 شو، يلا ماما بالحمراء، ها هي والله بالحمراء. يلا okay خليني اجرب دعبول. اخوي علي شكو دوري، شوفوا هلا جواب الصفرة. شو بالله؟ اوه جواب الصفرة، خلينا اجرب والله، خلينا اجرب، اعطيني ماما، شو طوني طوني. هاك كبري. يلا اذا جبتها بالصفرة ما اعطيكم وجبه مجانيه، طوني سهم، okay 1 2 3. اوه انجتي. لا بين الحمراء والصفراء، خل اعيدها. اعطوني اعاده اعاده. ها كذي. يلا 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 يلا، خلو هيجي اوب دق. لا وينها؟ بين الحمراء والصفراء، بين الحمراء والصفراء مو؟ يلا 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 اوب. لا هاي شنو هاي؟ لحظة. جبتها بالنص. والله قوي انا، قوي انا، قوي. يلا هاكم خذوا هذين الاغراض. يلا على السريع، روحوا للبيت على السريع قبل ما يجي المدير. يلا اليوم كافي مرنتكم هواي، هسه يجون مالتي شو اسمه هاي ادربهم. تمام، المسجين يمي بالكورس لازم ادربهم. يلا روحوا للبيت، روحوا شردوا. يلا bye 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 ماما، bye bye. يلا bye bye. يا bye bye اخوي حيشكو، خلي اضربك وهسه على راسك. نعلى على يومك دعبول، نعلى على يومك دعبول. شلون السالفة؟ يلا خل اصعد فوق ارتب الجيم لانه يجي المدير. خل اعدل هذين الاوزان هيك ارتبهن. okay ماكو شيء مكسر، خاف هذول كسروا شيء. okay كل شيء ماكو، الجيم مرتب ومعدل. الله هسه انتظر مشتركين مالاتي يجون حتى مرنهم بالجيم. تمام، وتصير عندهم طاقة كلش زينة، وبعدين اظل بالجيم. يا الله خل انزل جوا هسه. تمام خل اشوف شكو ماكو اليوم، كم واحد اجى. هاي شنو اليوم بس اهل الجو للجيم، ماكو احد لحد الان، ما مجمع فلوس وما جايين هواي ناس للجيم. لازم تجيبوا هواي ناس للجيم. شلون الزم ناس من الشارع اجيبهم؟ شو اسوي؟ والله ما ادري شو اسوي. يا معودين تعالوا. اجى المدير. هذا منو جا وياه؟ لا خل اطب جوا، خل اطب جوا، خل اطب جوا، خل واختب بالحمام، خل اختب بالحمام، اخطب بالحمام، خل اطب بالحمام. اسوي نفسي هاي عود اغسل. تترا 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 تترا. عجاكم شنو؟ السلام عليكم. عليكم السلام. سيادة المدير، جاي تشوف هذول الاشخاص اللي يشتغلون عندك، شوف ايش واقفين وجايين يسوون وقاحة بالمكان سيدي. انت شو تريد؟ شو تريد؟ تسوي؟ شو مسوي؟ شلون شايل هاي بالحمام؟ ليش هاي بالحمام؟ عادي عادي مدير، غير اتمرن اصير قوي انا كابتن مال جيم، لازم الناس تشوفني هيك قوي. شنو هالزعه؟ ما اقدر انزعها بعد، هاي تعودت عليها. عوف هسه. شكو جيت انت؟ مو قلت بالليل حجي؟ لا هسه جيت، هذا صاني قال لي انت جاي تسوي مشاكل هنا. تسوي مشاكل؟ لك انت شنو تقول له جاي تسوي مشاكل؟ بعدين انت منو تروح المدير؟ ما دا اسوي مشاكل. لا ليش دا ادرب الناس؟ منو قال لك؟ لا ما دا اسوي. لا ما دا اسوي. مو قلت لك انه اني عندي 50% من هذا الجيم، مو يا سيد المدير؟ واذا انا كابتن ما تجيب على نفسك حبيبي، انا غير ادرب الناس مو صح؟ انت قلت لي حضرة المدير درب الناس، وهاي هو يجي يقول لي اطردكم من الجيم، يصير؟ لا طبعا ما يصير. ايه بعد شكو. ها هي ليش؟ انا سمعت انه واحد قام يتعارك ويا الثاني. لا ما تعارك، ما تعارك. لك هذا جايب اهله، جاي يمرنهم بس اسكت، جاي يمرنهم مجاني. لا مشتركين. لا مشتركين والله، مشتركين وياي بالجيم، مشتركين مو موني. خل اشوف الكاميرات. لا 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 حضرة المدير، حضرة المدير، لا طيح حظك، هذا سوى المشاكل. انت صدق تحكي؟ شو تريد مني انت؟ شو تخرب شغلي؟ لا تاركون. هذا مسدس. لا تاركون. معود. هاك المفتاح مال الجيم. اسفين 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 اسفين. لا البيتزا، لا البيتزا، البيتزا. لا شو البيتزا؟ بالغلط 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 بالغلط. هاي بيتزا. لا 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 مو وجبات سريعة بالجيم. اسكت اسكت انت تتكلم من وراك، صدق تحكي؟ كله من هناك. سكت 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 حضرة المدير، سكتت سكتت، كله من وراك. لا تتاركون هنا بالجيم. لا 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 قول لي الله ايش فيك عمي، انا بطلت، مو ما قاعد اشتغل وياكم بالجيم. دروحوا دروحوا. تعال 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 تعال، ادخل جوا ادخل جوا. شو تريد؟ شو تريد من عندي؟ شو تريد؟ راهن الجيم، راهن. دراع عمي، دراع على نفسك. يلا في مال الله حتى ما تشتغل بالجيم. لك لك ايش تريد؟ لك هذا ايش تريد مني؟ لك تكلم من وراك، كلم من وراك، والله العظيم كلم من وراك، كلم من وراك. انا علمك، انا علمك. انا اروح الغير جيم، ادور جيم ثاني والله اشتغل به. اذا تريدون اشتغل بجيم ثاني سووا. لا موت. شنو مات؟ لا ما متت عمي، هذا عبالي انا متت. خلي اختل هنا. باعوا اذا تريدوني اشتغل. شو سويت؟ مصيبة. يا ما متت ديسكيت، ما متت. عبالي متت انا وانا خاتل هنا. خل اعوف هذا الجيم، اشتغل بغير جيم. اذا تريدون اشتغل بغير جيم سووا like على هذا الفيديو وكتبوا جواب التعليقات، اصير كابتن بغير جيم وامر الناس لو لا؟ خل ارجع لهم هذول لا طيح حظهم والله العظيم. تعالوا. هذا مات عنده 50% خطيه. منو مات؟ هذا الشخص هذا عبالي يحكي علي. لك هذا قتل وياه. لك وينك؟ ايش سويت؟ تعال. والله ايش يقتلني؟ لا لا لك اصبر اصبر يا معود، والله ما اقول لاحد، والله ما اقول لاحد.